بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن التكست أونلاين. في البداية في عنا هذا المربع، وفي عنا هنا أول خاصية نتعلمها مع بعض هي التكست أونلاين ليفت. إيش يعني ليفت؟ إنه يكون مثلا محمد السيد، خلينا نحكي مثلا هيدر 1 أو هيدر 2، إنه يكون على جهة اليسار، وهو بيكون الديفولت، يعني الديفولت دائما بيكون ليفت. والخاصية الثانية اللي عندنا إياها هي تكست ألاينمنت سنتر. إيش يعني سنتر؟ إنه التكست يجي في منتصف المربع. طلع كيف راح يصير بهذا الشكل. هاي محمد السيد صارت في منتصف المربع. طبعا ركز إنها من فوق، تمام؟ في عندنا كمان تكست ألاينمنت رايت، بالضبط راح تيجي على اليمين. برافو. هسه بيجي عندنا آخر خاصية بدنا نعطي عليها مثال مختلف. بده يكون في عندنا باراجراف. هاي الباراجراف اللي طلعنا عليها هتنتبه انه على اليمين في عندنا فراغ متروك، صح؟ والسبب انه كلمة لاين ما بتيجي هون في هالفراغ، فننزل سطر جديد. في عندنا خاصية اسمها justify. الجاستيفاي فكرتها جدا بسيطة. لو دخلنا على اي موقع اخبار هتلاقي دائما الفقرات بتكون البداية لكل سطر على نفس المحاذاة، وحتى كمان النهاية حتكون كل الأسطر على نفس المحاذاة. ايش قصدي على نفس المحاذاة؟ طلع هون على الستارت، مش الاس والان على نفس المحاذاة، صح؟ وهون لا، في فراغ. لما اطبق فكرة الجاستيفاي، انتبهت شو اللي صار في اول سطر؟ صار في عندنا سبيس زيادة، صح؟ عشان تيجي كل الكلمات من البداية إلى النهاية. طب ليش السطر الأخير ما تطبق عليه نفس المفهوم؟ مش لازم تكون عندي اللاين has equal width على نفس المحاذاة؟ هون بيحكي لك الجاستيفاي لا تطبق على آخر سطر. متأكد لسه الفكرة مش واضحة؟ فتعال نطبقها عشان توضح 100%. أول إشي أنشأت لك فولدر 4 تكست أونلاين. في عندك index، عندك body، بداخل البادي في عندك mail، بداخل الميل في عندك section، وفي عندك header 1. الستايل فاضي، لكن ربطته أنا مع الاندكس زي ما أخذنا في المحاضرات السابقة. راح أجي هنا، أول إشي بدي أستهدف أنا السكشن، بعمل هنا كل براكت، واحكي له اول شيء انه في عندك باك جراوند كلر، لون الخلفيه بده يكون مثلا يلو. بعد هيك بدي احدد له ويدث وهايت زي ما اخذناه في دوره الاشتمال، العرض والطول. بدي احكي له مثلا الويدث 350 بكسل، والهايت راح تكون عندنا 400 بكسل. طيب تعال نسيف ونشوف النتيجه كيف راح تكون. بروح على الاندكس وهي جو لايف. هي ظهر عندنا السكشن، الباك جراوند صفرة، وهاي محمد زي ما حكيت لك شو بيكون الديفولت؟ بيكون ليفت. الديفولت انا خلينا نحكي الشيء الافتراضي زي ما سوينا في المحاضره السابقه. هخلي البراوزر جنب فيجوال ستوديو كود، وبتقدر تسويها كمان في الويندوز. بزيحها زي هيك، خليهم قدام بعض. انا عندي هنا هيدر 1، بروح على الستايل وبكتب هنا هيدر 1 وهاي كل براكت. واول شيء راح نسويها مع بعض هي تكست اونلاين. تكست اونلاين والديفولت شو حكينا؟ ليفت، مش راح يتغير شيء. طيب نحكي هون سنتر، هي صارت في المنتصف. بدي احكي هون مثلا رايت، بدي اياها تكون على اليمين، وهيها صارت على اليمين. اتوقع فكره الليفت والسنتر والرايت صاروا واضحات، صح؟ هون بدي اضيف لك دوكيومنتيشن عشان تتذكر انه في عندك ليفت وسنتر ورايت. ونيجي هسه على فكره الجستيفاي. عشان نطبق الجستيفاي بدي اضيف فقره. اول شيء راح اروح على الاندكس، وتحت السكشن بدي اضيف انا هنا باراجراف وسيف. بدي ارجع على الستايل، بدي اجي احكي له هنا في عندنا باراجراف. هاي الباراجراف بدي احكي له اول شيء تكست اونلاين ليفت، وهي الديفولت ما تغير شيء. طب بدي احكي له سنتر، هي صار الكلام كله في المنتصف، انتبهت كيف؟ طب بدي احكي له رايت، صار كله رايح على اليمين. نيجي هسه لفكره الجستيفاي، لكن اول شيء بدي ارجعها للليفت عشان نشوف كيف كانت في الديفولت. تعال نركز على نقطة مهمة، إنه في عندنا هنا فراغ. ليش في عندي فراغ أنا هون؟ لأنه السبيس ما بتزبط تنكتب هون، ما إلها مكان، فنزلت سطر جديد. لكن لو طلعنا على السطر الثاني فكل الكلمات مغطية المساحة كاملة، يعني طلع الويدث، عرض السكشن، السطر مغطيه بشكل كامل. الجستيفاي شو بتحكي لك؟ إنه كل الأسطر راح تكون البداية والنهاية
يعني هاي نحكي عنها ستارت البداية، وهاي الإند كلهم على نفس المحاذاة. كيف يعني؟ نكتب هون justify، اطلع شو راح يصير؟ صاروا كلهم على نفس المحاذاة. طب والسطر الأخير؟ السطر الأخير ما بيشمله justify. يعني لو في عندك أنت 10 أسطر، 9 أسطر راح تكون المحاذاة متساوية في البداية وفي النهاية. هيطلع هون كيف عندك الإي والدي على نفس المحاذاة. هي استخدامها أكثر في المواقع الأخبارية والمقالات، لكن آخر سطر لا يطبق عليه فكرة الجستيفاي. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. متأكد هسه تسألني سؤال، هل بقدر أتحكم في آخر سطر؟ بقول لك بتقدر. طيب كيف؟ في عندنا هون خاصية اسمها text align last، يعني بقدر أتحكم في آخر سطر. وشو حكيت له هون؟ left، وهي أصلا الديفولت بتكون left. لو حكيت له text align last center، فآخر سطر راح يجي في المنتصف. انتبهت على هاي النقطة؟ إنه بس أثر على آخر سطر. text align last right، والرايت بس راح تأثر على آخر سطر. تعال نشوف كيف. بالضبط، آخر سطر راح على اليمين. طب justify نفس الفكرة، هاي text align last justify. انتبهت إنه آخر سطر وزع الكلمات على عرض البوكس من البداية إلى النهاية. تعال نطبق هاي الخصائص عشان نفهمها 100%. أول إشي راح أجي هون على الباراجراف، هي حتكون أوضح مع الباراجراف. أول إشي راح أكتب justify، واكتب هون dash last، واحكي له أول إشي left. هي أصلا الديفولت إلها left. هي آخر سطر بلش من الليفت، بدي أحكي له right. صار آخر سطر على اليمين، بدي أحكي له center. هي صار في المنتصف، بدي أحكي له justify. شو اللي صار؟ السطر أخذ عرض الكونتينر أو نحكي عرض الحاوية اللي هو فيه بالسكشن بشكل كامل من البداية إلى النهاية. طب السطر الأول والسطر الثاني كيف ممكن أتحكم فيهم؟ برافو عليك، بحكي text align، بكتب هون justify. مش حكينا justify باستخدام التكست align تطبق على كل الأسطر ما عدا آخر سطر، وآخر سطر أنا ناديت عليه قلت له والله خليه كمان justify. هون بدي أوضح لك نقطة مهمة، إنه في المحاضرات القادمة راح نطبق كل هالخصائص بشكل متكرر، فأكيد مش راح تنساهم، لكن بس أنا بيهمني تكون عارفهم. تكون عارف ايش يعني justify، ايش يعني left، ايش يعني right، ايش يعني text align. أتمنى كانت الأفكار واضحة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.